ليش مات؟ ليش؟ ابو شايلين كان يموت، صارتها بالكيس وخنقته، وهيك تسوي له وتقول له اكل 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 لحد ما مات. طبعا يموت الجاهل. بعد جاهل. يا هلا العصفور. هو هذا مات بعد صغير ومات، ليش؟ هدي ليش ما موتي؟ ليش؟ عمو ماما ودي دعاية أمه وأبوه ولا واقفين على عملية جبرة على لا ويموت. وما ابوه شلون راح عليه نعام؟ من ورا أمه وأبوه كنت جايين واحد على الواير، واحد واحد واحد، طبعا يموت من ورا القهر. هسه شلون سوى له فاتحة شلون؟ بس كان تبكين عليه لما يقعد؟ لا، كان يجي شوي هو ويقعد. ليش هدي موتي؟ ليش؟ ما اعرف عليه. ماما.